बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। اليوم يا اخوانا انا اوريك كيف اسوي باكستان شباتي زي كده. شوف احنا في السعودية، شوف في عيش حاب، في سمولي، في فتوت زي كده. هذا باكستان سوي زي كده، سوي ابو سمن وسوي بدون سمن. شوف اول زي كده، اول عجينة شوف زي كده، بعدين سوي زي هذا، بعدين حط سمن زي كده. هذا سمن بقر جاموس كمان 100 هذا سمن مرة تقريبا. بعدين نسوي زي هذا، بعدين نصير زي كده. شوف هذا شفاتي، الحين شوف هذا جاهز. لو تبي أبو سمن، شوف بعد شوية أنا أوريك أبو سمن كيف طريقة سوي. شوف هذا سوي سمن، الحين سوي سمن، هذا اسمه پراٹھا. أول اللي سوي هذا اسمه شفاتي روتي، الحين اللي سوي هذا اسمه پراٹھا. الحين احنا نسوي پراٹھا. أول حطينا سمن شوية فوق هذا، بعدين نحط وسط كمان خبز في كمان سمن، بعدين يصير مرة زي لون ذهبي. الحين شوف هذا، الحين شوف هذا نسوي حافظ، يعني نسوي حرارة جوا، حار يعني خبز. هذا شوف هذا پراٹھا. الحين في داخل كمان سمن، وخارج في تحت كمان حطينا سمن جاموس. شوف هذا سمن، هذا جبنا حليب طلعنا منه في البيت. شوف الحين هذا يصير پراٹھا. بعد شوية 100 لون مرة غير. شوف الحين هذا سمن زي كده يطلع شوية شوية، بعد شوية نحطه كمان عليه سمن، بس كده يصير كالوري زيادة، سعرات حرارية يصير زيادة. بس هذا طعام مرة كويس، لو أكل ما زي لحم وزي كده مرة حلو يطلع. أنا أكل بدون هذا لأنه أنا نقص وزن، اللي يبغى يسوي نقص وزن ما يسوي سوا. شوف دحين نسوي سمن، شوف كيف يطلع، شوف دخان. هذا دحين يصير أبو سمن پراٹھا. شوف هذا دحين جاهز لون زي كده. دحين هذا لون خلاص جاهز، كله فوق سمن جاء. هذا اسمه پراٹھا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.